النهارده الحلقه بتاعتنا المشايه بتاعت البيبي. اولا المشايه دي احنا دي جديده، احنا هنقول لكم دلوقتي تقفيلها ازاي. اول حاجه بنرفع دي كده، في الجراش هنا في الحته دي كده، دي جايب ميل كده، هي مخصوص كده مايل كده عشان ما تتحركش. انا عشان احركها لازم اجيبها في النص كده واضغط ضغطه كده، فطبعا ايه ارفع كده هتمشي معايا كده، لازم واعمل تاني برضه في النص كده ابص تمشي معايا. لما بتيجي كده بتقف، ما بتخليش بتاع ايه ترد تاني. طب انا اول شيء بعمله هنا ايه؟ اول حاجه هنا بعمله ان انا بثبت العجل. العجل ده بيجي نظام العجل بنظام خوابير بلاستيك هنا. اهم حاجه وانا بركب ما بركبش بقى عايز الضغطه بتاعتي ضغطه جامده كده، عشان دي اللي بتظبط الوزن الطفل بين العجله ما يقعش بيها ولا تميل بيه كده ولا اي حاجه. والعجله دي لما بيجي يتحرك ويجي يمشي بتلف كده في جميع الاتجاهات. فطبعا دي بتسند، وهم عاملين العجله مربعه احسن طبعا مش دائريه، وسد الطفل من كل زاويه. كان اهم حاجه الضغطه وانا بركب كده، ما بركبش ايه كده سنه صغيره كده. بص اهم حاجه الضغطه، هي دي اللي بتظبط معانا التركيب ازاي. وهنا برده ضغطه برده جامده كده اهي تمام، دي بتتحرك كده كله بيتحرك. فانا بعمل ايه بعد كده؟ انا بعد العجله بتاعت البيبي كده دي مشايه، دي بتحرك الطفل، بتخليه يتعود على المشي وبتعمل له لياقه بدنيه في العظام وفي كل جسمه كله. فاحنا دلوقتي هنعمل ايه بقى؟ هنركب اول حاجه عندنا اللي هو الكرسي بتاعه الحامل، اللي هو اللي بيشيله. اما اول زرار اول كبسونه دي بركبها كده بتقفش، بقى لازم ادخلها كده واروح قافش كده مره واحده. في نظام خوابير في كل حته في جنبي كده، ادي خابور اهو، بضغط عليه ضغط كده وخابور التاني كده، والف برضه العجله وانا ماشي كده بدائريه كده، واضغط هنا اهو. كل ما بدا اضغط ينزل معايا اهو تمام كده، والناحيه التانيه برضه اضغط كده. وهنا في برشامه في الحته دي اللي عشان دي بتسند الحته الطفل لما بيجي يمسك هنا ولا اي حاجه تبقى ماسكه ما تفلتش ولا اي حاجه، عشان هي تبقى شايلاه. طب انا الحته الثانيه دي بعمل ايه بقى؟ انا بقلب العجله كده عشان اوريكم في 3 فتحات، ادي 1 2 3 و3 كباسين اهم. بركب في كل واحده كده من فوق كده عند اول فتحه، واضغط تحت عشان تقفش في الايه في الحاله بتاعتها، والثانيه برضه هكذا كده واضغط تحت كده، والثالثه برضه اتني كده عشان طبعا ايه كده كده. دي بتحمل للطفل ومريحه يعني، ولا خشنه ولا اي صنف حاجه، ولا احط سفنج ولا اي صنف حاجه عشان ما تعملوش ايه حساسيه ولا اي صنف في اي حاجه. اول حاجه الطفل لما بيجي مثلا، انا عندي هنا الجراش بتاعي بيظبط لي المسافه بتاعت رجل الطفل وطول الطفل نفسه. يعني مثلا عايز انا انزل العربه دي من هنا دي كده سنه صغيره بنزلها، بتحكم في كل حاجه. طب انا دلوقتي الطفل لما يجي يركب هنا، لما بيجي يتعلم على المشي، طب المفروض يبقى رجله ثابته كده اهي. ايدي بص جايه ازاي، المفروض تبقى ايه رجله ثابته كده؟ لا ما ينفعش رجله ثابته كده في الارض. انا لما باجي اظبط دي بخلي طراطيف رجله هي اللي بتبقى ايه لامسه الارض، عشان هي تعوده على الحركه الدائريه. ممكن يتحرك بالعربيه حركه دائريه كده من هنا ومن هنا، يتحرك امام وخلف وكل حاجه، تلاقيه ماشي بكل ايه كل سرعه. كل جسمه اعضاء جسمه بتتحرك، دي لياقه بدنيه 100 100 للطفل، وبتساعده على المشي باسرع وقت. واول حاجه انا بعمل ايه بقى؟ عاملين له شكل لعب اطفال او حاجات مثلا مناظر جميله للاطفال. ادي دي مثلا بتيجي فيها سرينه، انا بركب دي كده تمام، برضه نظام كباسين هكذا وفي نفس الوقت. طب انا بركبها ازاي؟ انا بركب اول حاجه الجزء اللي من هناك كده اثبتها، اروح ضاغط هنا ضغطه، واضغط هنا ضغطه كده، دي تمام كده. دي بتاعت الايه الاطفال. انا عندي هنا لعبه ثانيه حطيتها، ساعات بيجوها دبدوب، ساعات يعملوا مثلا رسمه قطه، ساعات اي منظر ايه من اللعبه الجميله اللي بيعشقها الاطفال. بركب دي كده كده عشان اثبتها، واعمل له سرينه ليه بيساعد الطفل على ليه ان الحاجات الهاديه ممكن اجنبيه ممكن مش عارف ايه كذا. بص يضغط اصوات جميله هاديه للطفل. طيب عاملين له حامل امامي للطفل، بيدخل برضه نظام ضغطه برضه نظام ريشه ايه كده. فانا بعمل ايه كده؟ بضغط ضغطه كده عشان تقفش، عشان ما تخلعش مع الطفل كده، وبضغط الناحيه الثانيه كده تمام. الطفل بقى لما بيجي بقى يلعب بقى بالعجله، بيمسك ايده هنا بيتحرك مع اللعبه بتاعته كده، عنده مثلا حركه بيغير الحاجات دي كده، وبرضه هنا كانه مثلا زي لعب تليفون حاجه مش عارف ايه، ان الطفل بيحب يتحرك. وعاملين اللعبه الوانات جميله قوي اللي بتجذب الطفل تمام. طبعا الحلقه بتاعتنا النهارده كانت معموله للطفل اللي هو البيبي،
ودي كانت حلقتنا ليه النهارده، هو مخصوص للطفل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.